في حكايات بنسمعها وفي حكايات بنعيشها، لكن في نوع تاني من الحكايات بيعيش جوانا. حكاية عن اتنين قابلوا بعض في وقت كانوا محتاجين فيه حد يفهمهم. هو مو، شاب هادي بيحب السكون والكلام اللي بيتكتب مش بيتقال. وهي ليان، بنت بتحب الضحك، الحياة والمغامرة. فرق بينهم حاجات كتير، بس كان في حاجة واحدة بتجمعهم: القلب. تعالوا نسمع حكايتهم من أول نظرة لآخر وعد. كنت قاعد في الكافيه اللي بحبه اللي على البحر. الجو كان هادي والهوا بيعدي على وشي كأنه بيطبطب عليا. كنت ماسك الكشكول القديم اللي بكتب فيه كل حاجة مش عارف أقولها لحد. دخلت الكافيه وكنت بدور على مكان هادي أقعد فيه. عيني وقعت على شاب قاعد لوحده مركز جدا في الورق اللي قدامه، شكله مختلف. قربت منه وقلت بابتسامة: بتكتب شعر ولا بتكتب لمين؟ بصيت لك وقلت بهدوء: بكتب عن كل حاجة مش قادر أتكلم عنها، بكتب عشان أفاضي اللي جوايا. ضحكت وقلت: شكلك بتحب الهدوء قوي. بحبه، بحس فيه براحة، كأني بسمع صوت قلبي وأنا ساكت. وأنا عكسك تماما، بحب الحركة والناس والضحك العالي. وده اللي شدني فيكي، إنك عكس كل اللي أنا متعود عليه. من أول لقاء حسيت إن في حاجة حصلت جوايا، مش مجرد إعجاب، كانت أعمق. وأنا حبيت فيك الراحة، كنت أول مرة أقعد جنب حد وأسكت ومزهقش. بقينا نقابل بعض كتير، نحكي، نضحك، نحلم، ونسيب الدنيا تمشي على راحتها. كل مرة كنت بشوفك كنت بحس إن الوقت بيقف، كأن اللحظة بتطول. كنا مختلفين، بس الاختلاف ده هو اللي خلى القرب يبقى أجمل. بس مع الوقت بدأنا نختلف. أنا كنت بحب أقعد لوحدي شوية، أكتب، أسمع مزيكا هادية. وأنا كنت بحب الخروج والضحك والسفر، وكنت عايزاك تبقى معايا في كل حاجة. كنت بحاول أرضيكي، بس بدأت أحس إني مش أنا. وأنا بدأت أحس إنك بتبعد، وإنك مش بتشاركني معايا زي الأول. في مرة زعلت وقلتلك: حاسة إنك مش عايزاني في حياتي زي زمان. وقلتلك وأنا مجروح: وأنا حاسس إنك مش شايفاني، شايفة بس اللي انت عايزاه. سكتنا، وسكوتنا كان مؤلم أكتر من أي كلمة. وبعدها بعدنا، وكل واحد راح في حاله. بس لا أنا ارتحت ولا أنت نسيت. كل مكان كنت بروحه كان بيفكرني بيكي، ضحكتك، كلامك، نظرتك ليا. وكنت كل ليلة ببص للموبايل مستنية رسالة، حتى لو عامل إيه. رجعت الكافيه، بس الترابيزة اللي كنت فيها كانت فاضية وساكتة. وفي يوم مشيت على رجلي وقلبي بيدق، كنت حاسة إني هلاقيك. دخلت الكافيه، لقيتك قاعد في نفس المكان ونفس النظرة، بس مكسورة شوية. أول ما شفتك قلبي اتلخبط، كأني كنت تايه ولقيت الطريق. قربت منك وقلت: بتكتبي؟ قلتلك وأنا ببصلك: كل يوم وبكتب عنك. أنا افتقدتك أوي يا مو. وأنا كنت كل يوم بفكر: يا ترى ليان بتنام مرتاحة من غيري؟ أنا غلطت إني كنت عايزاك تبقى شخص تاني، كنت المفروض أقبلك زي ما أنت. وأنا غلطت إني سكت وسبتك تمشي، كان لازم أتمسك بيكي. تحب نرجع نبدأ من جديد؟ نبدأ، بس المرة دي نعيشها سوا على حقيقتنا. مش لازم نبقى شبه بعض، كفاية إننا بنحب بعض. وطول ما انتي جنبي أنا مش محتاج حاجة من الدنيا. وفي الآخر ما كانوش محتاجين يبقوا شبه بعض، كانوا محتاجين بس يقبلوا بعض، يسمعوا ويستحملوا ويكملوا. مو علم ليان يعني إيه سكون، وليان علمت مو يعني إيه يعيش اللحظة. فضلوا مختلفين، بس قرروا يفضلوا مع بعض، لأن الحب الحقيقي مش لما تلاقي حد زيك. الحب الحقيقي لما تلاقي حد مختلف بس قلبه بيخاف يخسرك.